السلام عليكم، انا اخوكم عبد الله طارق، احييكم جميعا. بالبداية اتمنى نصلي على محمد وال محمد. هواي ناس جاي تسال عن قطة سمسم شلون صارت وطمنا عنها. الحمد لله والشكر، مثل ما جاي تشوفون سمسم بصحة عالية، تاكل وتشرب وسعيدة وكبرت الحمد لله والشكر. وسمسم من اكثر القطط اللي كانت تعاني، يعني بحيث هي كانت صغيرة حديثه ولاده. قصتها انه امراة شمرتها بالشارع وعافتها ورحلت. بعد ما عافتها قطة سمسم تعرضت لاكثر من عضه في بطنها. امنيتي المراة اللي شمرت سمسم بالشارع شوف سمسم شلون تغيرت صحتها وصارت بمكان امن وحلوه وكبرت، كله فضل رب العالمين. وبالاخير هذه المخلوقات لا حول ولا قوة، اذا ما نرحمها احنا ليش نطلب الرحمة؟ هاي سمسم شوفوا شلون جاي تلعب، سمسم تلعب وبصحه عالية ومستحيل ترجع للشارع.